الجبل واللي بدكم اياه، ولا هو اجى يبارك لنا. ايش بيقول؟ هاي الدار إلها أصحاب. الرواية الفلسطينية هي طريقة لحتى أوصل حياة الفلسطيني من منظور إنساني، لأنه أولاً وأخيراً قضيتنا الفلسطينية هي قضية إنسانية. هل أرى.